የአማርኛ ፊደሎች የአማርኛ ፊደሎች Amharic alphabet Amharic Part 9 የንባብ መልመጃ ቁጥር 2 Reading practice Reading number practice 2 ولد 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 و و ر ر د ولد ورد ولد ورد ولد ورد ولد و و ل ل ك ك ولك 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 و و س س ن وسن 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 د د و ل دول دون دول دون دول دون ا ر ج أرج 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 أ أ و و ك ك أوك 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 أ أ س د أسد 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 أ أ ك ك ف أكف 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 أ و أ د أود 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 ز ج ل ل ل زلل جلل زلل جلل زلل جلل ز ج ل ل ك ك زلك جلك زلك جلك جلك ز ج م م ر ر زمر جمر زمر جمر ج زمر ر ر ر ز م رزم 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 م م ر ز م مرز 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 ج مرز ي ي ل ل م م يلم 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 ي ي ñ يña ينيا يña ينيا ينيا ل ل ي ي لي ي ي لي ي و ي وي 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 د و د ل دول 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 د د م م
ረ ደመረ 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 ደ ደ መ ደ ከ መ ደከመ ደከመ ደ ደከመ ከ ደከመ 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 ቀ ቀ ረ ደ ደ ቀለደ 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 ጀ ጀ መ ረ ጀመረ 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 ረ ጀመረ ጀ ጀ ለ እ ጀለጠ ጀለጠ ለ ጀለጠ ጀለቀ ደ ደ ረ ጀ ረ ደረጀ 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 ደረጀ